السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتتبعين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانتوما معنا في المدينة القديمة ديال مدينة طنجه. نبداو معكم من نهار جديد والفيديو جديد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. المتتبعين ديالنا، هنا المدينة القديمة اللي كيقولوا القصبة، بحال اي قصبات كاملين اللي هما في المدن كاملين ديال المغرب. هنا الاجواء ديال العيد الكبير، الدنيا شوية خاوية، ومدينة طنجه في القصبة الدنيا خاوية، كاينين دابا غير السياح. وصراحة انا واحد البلاصة هنا زوينة سميتو ما عطاتهاش حقها، الكاميرا ما عطاتهاش حقها. كتشوفوا هاد البلاصة هادي اللي كطلعي القصبة للفوق. راه مشاو ليا جوج فيديوهات ما صورتهمش، كيسحب ليا portable كيصور الساعة، ما صورش البلاصة اللي كتطلع على البحر اللي هي واحد المدرسة، واحد البلاصة جميلة بزاف زوينة. صوري دابا هاد الزنقات هادي كتهبطي تما كتدخلي مع الزنقات والله ما ترجع. كنشوف دابا تما الناس ساكنين تمايا، اما شي واحد زعما اللي بغا يتسارى ما يدخلش لتما نهائيا، لان الا دخلتي تما صافي كتلف. هذا المتحف. ان شاء الله باذن هذا المتحف. ما تنساوناش les likes والاشتراك. اللي ما مشتركش في القناة يشترك فضلا وليس امرا، و les likes المتتبعين ديالنا تهلاو فينا ب les likeات. راه كل مرة كنجيب لكم شي بلاصة جديدة وزوينه. المدينة ديال القصبة ديال طنجه اللي هي واحد المدينة زوينة، وانتم معنا وحنا معكم ان شاء الله. هنايا طلعنا ملي هبطنا للقصبه لداخل. هنا دابا كنا جايين وغادي ان شاء الله نخرجوا، لان هنايا صراحة المدينة القديمة فيها طلوع والهبوط بزاف، فيها العقابي بزاف، طلع مع العقبة وهبط مع العقبة، تبارك الله والصلاة على النبي عليهم. وصراحة سعدات الموالية بحال هاد البريصه هادي كيدخلوا غير اللي ساكنين لها ولا القصبة اللي بغا يشوفها لداخل كيدخلوا الناس اللي عنده الحديد. هنا خرجنا من مدينة القصبة، فديك القصبة ديال سميتو غاديين لهاد البلاصة. هاد البلاصة كلها اللي شتا واحد الجزره كبيرة هنايا، كانت هنا الروضة، كانت هنا الروضة، والروضه قديمة وحيدوها. وتصوري لقاو هنا واحد 3 د القبوره اللي هما سبحان الله العظيم ماليه باقين هما ما تحركوا ما تصوري. كيقول تعاود لي واحد السيدة تما الشمالية طنجاويه تما، قالت لي انا حضرت زعما على هادشي كامل، قالت لي زعما ملي كان هنا المقبرة وما بقاش كيدفنوا فيها وتحيدوها حين تقدمت، لقاو تما 3 د القبوره وراتهم لينا ومشينا شناهم، ها هما غادي تشوفوهم معنا. قالت لي لقاو 3 القبوره تما اللي تصور، قالت لي بقاو هما بالكفن ديالهم بكلشي ديالهم، كانهم مواليه ناعسين فقط بحال ناعسين. قالت لي 3 لقاوهم تما راه خلاوهم في بلايصهم، جاو الله يعلم وقيلا السلطات وجاو كلشي. المهم ها هو واحد منهم راه ما حركوهمش في بلاصتهم، قدوهم وكتبوا عليهم وخلاوهم. قالت لي جاو يحيدوهم لقاوهم كيف ما بحال تدفنوا غير البارح سبحان الله. قالت لي كما هما ناعسين. هانتوما كتشوفوا هنا الثاني، راه نشاركو معكم الثالث، كاينين 3 هنايا، ها هو الثالث اللي هما صوبوهم قدوهم وخلاوهم في ديك البلاصة حتى واحد ما كيوصل ليهم. راه الكازو تما اللي بغى يبرك اللي بغى يتمشى تما راه كيتمشى وكيدوزو الناس حداهم، ولكن ما كاينش اللي اديهم، ما كاينش اللي يمسهم. والله يرحمهم ويوسع عليهم، الله يرحم جميع الاموات المسلمين كافة. هنايا هبطنا مع هاد الزنقة هادي اللي هي الزنقة فعلا كتكون ايامات اخرين عامرة وداكشي، ولكن الموضوع ديال العيد الكبير الصراحة خاوية، ما كاينه حتى حاجة هنايا. دابا غير حين مع اجواء ديال العيد الكبير، ونتمنوا ان شاء الله ما تنساوناش ب les likes وبالاشتراك، وشاركوا مع اختكم قناة ام عثمان فضلا وليس امرا. و les likeات ديالكم راه زوينين والتعليقات ديالكم، وكنقول لكم شكرا بزاف. وانتم معنا حتى يسالي الفيديو ان شاء الله باذن الله. عاودت لي صراحة ديك الشمالية بزاف على هاد القصبة وهاد النواحي كاملة وداكشي. ان شاء الله باذن الله مازال غنعاود لكم. وانتم ما تنساوناش ب like والاشتراك.